تاع الفواياج. واه شفت هادي خوات السيت اوفيسيال ديال بلاتين. لا والله أصلا سونتر فيل ماشي مع الكارتي انيمي كارتي تلقاه مو ها فاش 256 لا 128 128 انا بس والله كنت جورج اللي عرفتي العينين ديكليز اللي بون ديكور. عاد خص ايفون كيما قلت عاد درك انا عاد فهمت علاش ايفون غالي. غادي ندير كومباريزون نشوف بلاتي.
هذا خصنا اكتيفي المونيتيزاسيون وصل لي كونديسيون لي لابوني C'est quoi les conditions? مي لابوني 4000 اور عندي 200 280 90 بصح لي زور فاو نجيبوها في الشارع ولا شو المدينة ولا؟ ايوا صاحبي عليا لا ايوا واخص لافاتيك تاع الفواياج زين هذه قديمة محمد ancienne civilisation C'est chaud le gaz. او ستارة اوفيسيال تاع كازيان Ouais, quasi. لا لا ايه عرفت واش يمكن هي فرانشيز هذه Avec Casio, je regrette toujours de ne pas avoir l'acheté. مالها هي هذيك بالذهب Non. C'est ça le Casio ديالك. راه عندي واه شفت هذه خوات السيت اوفيسيال ديالها
قبضوها حتى سندي بال. يلا نمشي ابيرا سبالوا. سبالوا سبالوا. يلا موتو يلا نسي هذا ما في التاكسي ياك tu veux finir c'est ça لا j'arrête. بلاتي بونك هذه. je me rappelle plus تعقل ملي كانت تبنى. Attention, attention. Merci. Ah,